فحل، باع المواصفات مالته، باع، صلوات على محمد وآل محمد. فحل 2017، تفريخ الحاج خالد الصراف. ترجع على عينه، باع مواصفاتها شقد حلوة. هذا ابوه ابن الجي بي اس على باينسي، وام هذا الطير بنت البطل نيك، 19 national، 20 national، 22 national، على البطلة بريجيت الغالبة 19 افضل حمامة، 21 national ice pigeon، 21 national ice pigeon، وتصير اخت البلدوزر. تفرجوا علي، يعني هذا الطير لام اربع طيور ابطال، منهم الجي بي اس على باينسي والنيك على بريجيت، البريجيت اللي هي اخت بلدوزر. صلوات على محمد وآل محمد. شلون طير باع، full، باع مواصفاته. طبعا طير خشن مو ناعم، بالخير عليه اخذه.